فقط في مذهب أهل البيت، باقي المذاهب ما عندهم. الإمام الصادق عليه السلام يقول لا يحل كل أي شيء من البحر إلا اثنين. هاي الحيوانات اللي في البحر اثنين منهم حلال، الباقي كله حرام. شنو الحلال؟ أولا جراد البحر، ما يطلق عليه الروبيان، ماذا باللبناني شو تقولوا له؟ الروبيان، الجمبري، هذا واحد. نعم، قرينس، الروبيان، هذا باللغة العربية الفصحى جراد البحر، هذا حلال. الثاني كل سمك على ظهره القرش، الفلس، السفط. الإمام الصادق يقول باقي الحيوانات كلها حرام، كلها حرام. زين، يجي الشاب يقول لي شنو الفرق يعني السمك على ظهر القرش او ماكو على ظهر القرش؟ انا بدي اكل سمك، اكل القبقب سرطان البحر، اكل الحيوانات البحريه. يعني الامام الصادق ليش يفتي بهذا الفتوى؟ طيب آنذاك وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها